صباح الفل والهنا. يلا بقى نعمل طبق فول كده للفطار، ولا احلى ولا اروع من كده. هتعملي فول ايه يا هاله؟ هعمل طبق فول كده بيقولوا فول بالقوطه، بيقولوا فول متسبك. كل بلد زي ما بتقول كده والدتي، ولها مدار ولها لغوه. احنا بقى الفول بتاعنا النهارده بالقوطه. هجيب فول ساده كده زي ما انتم شايفين، تطيبيه تشتريه، المهم الفول يكون ساده وكمان مش مدهوك. معانا الطبق الحلو ده، معانا بصلايه صغيره متقطعه، وكم قرن فلفل اخضر على احمر كده، شكلي بقى اللي موجود عندك، ممكن احمر بس. فصين توم مبشورين، معانا كمون وشطه وتوم بودر، ومعانا كمان شويه زعتر، ومعانا طماطمايه مبشوره، ومعانا كام قطايه كده مضروبين. يلا بقى نجيب الصينيه، الحله اللي هتعمل هنزل فيها بشويه زيت وكعب زبده، او نجيب بس طماطم زي البصل. نجنب البصل اول ما يبدا يبقى جلد كده، على طول هنزل بالثوم المبشور. يا وعدي بقى ريحه الثوم طلعت مع الزبده كده حكايه. انا مش هخليهم لونهم يغير، يا دوبك كده اللون الجلد يكون بدله كده بالعمليه، وانزل بعصير الطماطم على طول. ننزل بالطماطم، يا خرابي على الريحه، كمان الطماطم المبشوره. انزل بالطبق الحكايه ده بتاع التوابل، بسم الله. شويه ملح صغيرين، وتظبطي ملحك في الاخر. 10 دقايق على النار وهتلاقيها كده شبه متسبكه. انا مش عايزاها متسبكه، تخليها على النار كده بس القلي، يعني عمالة تقلب الطبق المسكر والبنجان. الطبق ده محتاج التحابيش دي. بعد مرور 10 دقايق بنزل بالفلفل الالوان او بالفلفل الاخضر والطماطم، ملاقيها كده ختمت عصير الطماطم بطماطم مبشوره مش اتسبكت، انزل بالفلفل شويه ميه وعلى نار هاديه دقيقتين. اما عن اطباق التحابيش اللي جنب الفول، حدث ولا حرج. طماطم وعليها حلقان بطاطس وعصره ليمونه وحبه من الدقه الجميله ديت، خل ودقه وشطه وشويه بقى توابل. عملنا البتنجان وصفيناه، وحط بقى شويه دقه من دول عليه جمال. يلا بقى نجيب الفول والطعميه البيتي بقى اللي ملهاش حل ديت، وهو ده الفطار الجامد. يلا بينا بقى نشوف شوية الفول الجامدين دول. الله على الجمال وعلى الريحة وعلى الفطار البلدي الجامد ده. شوفوا لي بقى الجمال، حطينا قرن شطة نكسر بيه اللون الأحمر بتاع الفول كده. شوفوا لي الفطار البلدي ده، والعيش البلدي الطازة والطعمية، كل حاجة عندنا احنا اللي عاملينها كده، ولا تعب ولا حاجة. بالعكس الواحد بيبقى مبسوط قوي لما بينجز حاجات جميلة زي دي. صباح الفل عليكم، صباح الفل ابو قوطه، وصباح الفلفل والبدنجان والحاجات